السلام عليكم البنات، معاكم نادية cuisine. جيت ندير معاكم طعام بالمرقه حمراء. شوفوا معايا la vidéo حتى الاخر. شوفوا معايا les ingrédients. عندي الدجاج، البصل، حميصه، طوماطيش تاع les boîtes والخضره. الطنجره تاعي حطيت الزيت والبصل والدجاج تاعي، les épices، الملح، فلفل كحل والعكري، طوماطيش تاع les boîtes. حطيتهم فوق النار يتقلاو على غردهم. دوكا جبت الجفنه ديالي، درت فيها طعام والزيت، خلطته مليح هداك الزيت مع الطعام، ومن بعد شمختو بثلاث كيسان تاع الماء، خليته يشرب هداك الماء كامل، ومن بعد نحلو مليح بيدي ونحطو à côté. دوكا رحت للطنجره تاعي، درت لها الحميصه ودرت لها زوج طيسان تاع الماء، ومن بعد غلقت عليها وخليتها طيب بغردها. رحت دوكا جبت الكسكاس تاعي وحليت الطعام كامل ودرتو يفور. التفويره الاولى درت لها الملح ودرت لها ريتله تاع الماء. انا عندي كيلو تاع طعام بريتله تاع الماء، ما تخافوش منه يا البنات، يجي الله يبارك حبه على حبه. بعد حليته بيديا مليح وحطيته à côté ينشف. ودوك رحت للطنجره تاعي درت لها الخضرة، انا درت البطاطا والقرعه وراس تاع الحار، خليته يطيب شوية. من بعد راني نروح نزيد التفويره الثانية. شوفوا هذه التفويره الاخرى يا البنات، والله غير جا الله يبارك. حطيته دوكا يفور يا البنات. شوفوا من بعد ما فارلي جا الله يبارك، جا حبه على حبه. دوكا شوفوه في الطاجين تاع الرخام كيفاش جا ما شاء الله. شوفوا المرقه كيفاش جات الله يبارك، جات عاقده، جات ما شاء الله. شهيتكم في الجنة يا البنات، ماذا بكم تجربوها وتعطوني رايكم في commentaires. ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner، استنوني في وصفات جدد ان شاء الله البنات. باي باي.